السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا محمود الفاضل الملقب توبلس، أوكل الأمير حسن النسر أبو الطيب بحل القضية مبلغ المالي على محمد قدور الموسى الملقب عقيون، قيمة المصاري 900 دولار. وأنا إيش بيقول الأمير حسن الطيب؟ أنا جاهز. في تاريخ القضية وكلناها للأمير 25/5/2024. أنا لبستك العباية يا أبو الطيب يا أخوي، شو فصل وأنا بلبس بإذن الله كله إن شاء الله. يعني مثل ما عم تتفضل أنت بتقول هيك 25 بإذن الله. لك نحن الأسبوع الجاي أنا طالع أدلب، مرقنا عند أخوه الخميس، اليوم خميس مو بكرة، الخميس الجاي بمرقه 25. هلا بالخميس، هلا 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 بالخميس، weekend عيال. هلا بالخميس. Have a nice weekend.